عندي علبات وألوان أحفظها في أحلى مكان، ألون بيها رسوما باهية كورد البستان. عندي علبات وألوان أحفظها في أحلى مكان، ألون بيها رسوما باهية كورد البستان. ألون بالأصفر شمسا، بالأخضر ورق الأغصان، بالأحمر عنبا وتفاحا، بالأزرق ماء الخلجان. ألون بالأصفر شمسا، بالأخضر ورق الأغصان، بالأحمر عنبا وتفاحا، بالأزرق ماء الخلجان. عندي علبات ألوان أحفظها في أحلى مكان، ألون بيها رسوما باهية كورد البستان. عندي علبات ألوان أحفظها في أحلى مكان، ألون بيها رسوما باهية كورد البستان. بالأسود توتا وزيتونا، والأبيض ثلج الوديان، أبدع بالألوان جمالا، تهتف أمي يا فنان. بالأسود توتا وزيتونا، والأبيض ثلج الوديان، أبدع بالألوان جمالا، تهتف أمي يا فنان. أنا ماما تقول نشكر عمو يزيد. اسمي ميهو بيشهد، جيت من الحسين داي. نشكر عمو يزيد على هذا الحفل اللي قيمه لنا، ونشكر بزاف ونحب قناة عمو يزيد. شكرا. السلام عليكم، انا اسمي ميهو بيصافي الدين، جيت من ولاية الجزائر لاكار، وعمري 10 سنين، وجيت لكي اشارك في مسابقة ارسم جمال بلادي، واشكر كثيرا عمو يزيد على هذه الحملة. أنا اسمي ميهو بريتاج، أسكن في الجزائر العاصمة، وأتيت لهذه الحفلة الذي أقامها لنا عمو يزيد، وأشكره جدا لأنه عملنا هذه الحفلة. اسمي محمد إياد بوكروشا، جئت من مدينة حمادي، وأشكر عمو يزيد كثيرا، وجئت لشرف المسابقة في هذه المسابقة. اسمي آدم بوكروشا، جيت من مدينة حمادي، أشكر عمو يزيد في هذه القناة. نبدأ. السلام عليكم، أنا اسمي محمد عكوش، أسكن في الجزائر العاصمة، جيت لكي أشارك في حصة أرسم جمال بلادي في قناة عمو يزيد. أنا أشكر عمو يزيد وقناة عمو يزيد. السلام عليكم، اسمي ميرا البداوي، أسكن في الجزائر العاصمة، أتيت لأشارك في مسابقة أرسم جمال بلادي. أشكر عمو يزيد على هذه الحصة، وأشكر قناة عمو يزيد.